السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم في هذا الفيديو وجدت لكم 6 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1، فيات فولباك مازوت première main، موديل 2018، طوموبيل نقية، فيها la clim، فيها جوانت الومنيوم، طوموبيل ديال الخدمة وعائلية في نفس الوقت. كاينة في مدينة فاس. الثمن ديالها 14,140,000 ريال. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2، فورد ترانزيت موديل 2019، مازوت، ضاربة 120,000 كيلومتر، طوموبيل نقية وديال الخدمة، كاينة في مدينة فاس. الثمن ديالها 21,5 مليون. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3، رونو كونغو مازوت موديل 2015، double coulisse، فيها la clim، الصباغة ديالها ديال الدولة، ضاربة 159,000 كيلومتر. الثمن ديالها 10,5 مليون. كاينة في مدينة كازا. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4، بيجو 307 مازوت موديل 2004، 6 ديال الخيل، طوموبيل كاينة في العيون، طوموبيل نقية. الثمن ديالها 4,040,000 ريال. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5، هيونداي اترونت موديل 2011 مازوت، ضاربة 133,000 كيلومتر، طوموبيل نقية، فيها الجوانت ألومنيوم، زجاج électrique ب4، فيها la clim. الثمن ديالها 9,160,000 ريال. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 6، بيجو 308 مازوت موديل 2011، طوموبيل نقية، فيها la clim، فيها الزجاج électrique، فيها الجوانت ألومنيوم، كاينة في مدينة سلا. الثمن ديالها 8,160,000 ريال. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.